الخير عليكم أو صباح الخير عليكم. نتوما وين راكم؟ لو كونتينون اللي راكم فيه. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي ميس بارادي. فوالا حبيت اليوم ندير لكم لا بريباراسيون تاع هذيك لا موس هذيك اللي نديروها في لي كابوتشينو، اللي عشاق هذيك القهوه واللي عشاق لو كافي بيان سور. هنا يلزم لنا هكذا اون ميزور نتاع نسكافيه. انا درت لو نسكافيه كلاسيك. Bon, normalement, تجي في le genre du Nescafé اللي هي القهوة سريعة الذوبان. نديرو هنايا أنا درت une mesure و une mesure de sucre ou moins de doigts. Donc كي ديري une mesure تاع نسكافيه ديري une mesure moins de doigts تاع السكر ونص نص mesure تاع الماء. فوالا نديروهم كامل للداخل ونخلطوهم كامل لونسومبل دابور، ومن بعد نبدا نديرو في هذاك الماء ونبقاو نضربو في لو باتور بيان سور اللي عندهم لو باتور ou bien avec un fouet à main. Mais هي الكثرة يفو ان باتور. مي وشنو طلب بزاف الوقت تكوني هكذاك تضربي واحد الساعة هكذاك au moins une heure واحد 35 40 jusqu'à 45 minutes ويكون الباتور تاعك هكذاك يضرب. مي اتونسيون دو طون ان طون طفيه باسكو على بالكم سي ان بتي بو سا شوف. فوالا وتخليه هكذايا يدور يلم كامل هذوك المكونات غير بالعقل. دو طون طون زيدوا له بون بداو دابور في لو نيميرو 2 ولا ومن بعد زيدوا طلعوه في طلعوه في لو نيميرو تاعكم تاع لو باتور. فوالا وخليوه هكذاك يتدرب. ومن بعد دو طون طون هكذاك تجيبوا اون كويير باسكو مرات هذيك القهوه داك السكر هذاك يهبط في لو فون. دونك دو طون طون هكذايا تجيبوا اون كويير وبداو تطلعوا هذاك لو ميلونج اللي قعد لكم للتحت باش يتخلط كامل هذوك المكونات ensemble tous les ingrédients اللي راهم ensemble le sucre l'eau ou le Nescafé. ومن بعد تعاودوا هكذاك تضربوا تخليو شويه لو باتور تاعكم يرتاح وتزيدوا انكور. فوالا حتى شوفوا حتى تبدا هذيك لا كولور شونج. شوفوا كيفاش توليت كيفاش كانت وكيفاش ولات وتبدا تثقل غير بالعقل بالعقل بالعقل. برك يفو اتر باسيون ما تقلقوش هذا ما كان. قلت لكم يلزم لها شويه وقت. كون فو لا بريباري كي توجدوها لازم توجدوها كيما اليوم الغدوه ولا ومن بعد تشوفوا كيفاش تولي. فوالا هنا راهي مازال وليتها لكم باش نقول لكم بلي هنا الي با انكور بريت. شوفوا مازالت كشغل ليكيد. الوغ دوك لازم نزيد نضربها شويه حتى تاخذ هاد لا كولور هذه في لو مارون كلير. فوالا دركا راح نزيد انكور نضربها حتى تولي لكم كي شغل اون كريم كي شغل فوالا سي كوم اون كريم. اتونسيون ما تروحوش ما تروحوش تاكلوها وحدها باسكو سي دو كافي. اتونسيون اتونسيون sinon ما تروحوش vous allez pas dormir. Alors c'est pas fait pour les desserts ou là attention. alors شوفوا هنايا كيفاش تولي. ولا بدات هنايا تلم في روحها وبدات فوالا elle devient هنايا comme une crème. هنا راني نصور في الليل سي بور سا راني نوجدها لكم في الليل سي بور سا راه شويه لومبر اي تو سا راه يبان. فوالا شوفوها كيفاش تولي. هاي الا اوغمونتي دو فوليوم. شوفوا هنايا كي ترفدوها بالمغرفه فوالا لازم ما يلزملهاش طيح. فوالا سا دوفيان. فوالا شوف كيفاش تولي.
et vous recommencez l'opération حتى وين تشوفوها فريمون خلاص راهي تولي هكذايا. دوك توت فاسون تبعوا لا فيديو باش تنجحوا فيها. Voilà comment qu'elle devient. ومن بعد تجيبوا هكذايا un bocal ولا حاجه هكذايا وخليها pour la conserver. Vous pouvez la conserver نهار اللي تستحقوها ولا تجبدوها. donc elle se conserve, y a pas de souci. ديروها دون الفريغو. انايا كي تاعي درتها في الفريجيدير باش نصيبها ومن بعد. فوالا شوفوا كيفاش تولي. ديروها هكذايا وغلقوا عليها وخليوها كي تسحقوا هكذاك تجبدوا غير بشويه. دونك شوفوا كيفاش تجي. فوالا هنايا راك تعاودوا تشربوا القهوه. دونك فو بروني فوتر تاس دو كافي وديروا لا كونتيتي تاع الحليب اللي تحبوا. هي ما يلزمش تعمروها بزاف بالحليب باش بيان سور باش تبان هذيك لا كريم هذيك اللي راكم رايحين ديروا فيها. هاد لا موس هذه اللي تندار في لي كابوتشينو. دونك سي سا لا روسيت نتاع لا بريباراسيون دو لا كريم اللي نديروها من الفوق تاع لو كابوتشينو اللي راني نعاود فيها. دونك فوالا هنايا et vous remplissez votre tasse. نتوما ما حبيتوا تقدروا تعمروا تقدروا ديروا شويه تقدروا ça dépend الناس كيفاش يحبوا القهوه نتاعهم et le cappuccino تاعهم. mais c'est un délice vraiment. ما عندي ما نقول لكم. même كي تجيك هكذا ضيف ولا vous avez des copines تجيو عندكم وكاع هنا تبقاو vous savourer هاد لا tasse هذه en discutant là, en regardant la télévision. Là c'est formidable. Voilà شوفوا كيف ديروها ومن بعد ديروا لها هكذايا وسيو فوق منها شويه تاع لو كاكاو لا بودر دو كاكاو. et voilà et ça vous donne un cappuccino في داركم بلا ما تروحوا تشقاو بلا ما تروحوا تشريه بلا ما تروحوا تشربوه برا parce que ça coûte très très cher. Ça coûte vraiment cher un cappuccino dans les cafés ou bien dans les brasseries où là c'est vraiment cher. فوالا هكذايا و تكملوها كيما انا دركا هادي خلاص. انا هادي دركا راني خبيتها ونغلق عليها et je vais la conserver pour longtemps. فوالا البنات ان شاء الله تكون هذه الوصفه عجبتكم وان شاء الله ديروها وان شاء الله الصباح تشربوا بها القهوه. نقول لكم بقى على خير. خليتكم في امان الله. يا الحرين يا الحرات.